السلام عليكم. مرحبا بكم في قناة عالم النحل أبي. تحية لكم من الجزائر. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. موضوعنا اليوم أصدقائي الكرام متابعي القناة هو الإجابة على بعض الأسئلة المتداولة في هذه الفترة من فصل الصيف، طبعا في مجال تربية النحل. تاريخ اليوم هو 23 من الشهر السادس سنة 2021. وأول سؤال يطرح كثيرا في هذه الفترة هو: متى يتم فرز العسل؟ جني العسل أو فرز العسل يختلف من بلد لآخر ومن منطقة لأخرى. إذن أخي النحال، لكي تعرف حالة العسل عندك هل هو ناضج أو غير ناضج، تقوم فقط برفع إطار غير مختوم وتنفضه. إذا سالت قطرات العسل أو الرحيق فهذا معناه أن العسل غير ناضج، والعكس صحيح. وتطبق هذه الطريقة على كل الإطارات الغير مختومة بالشمع. ويمكنك كذلك معرفة نضج العسل حتى من وزن الإطار، يعني النحال عندما يحمل إطار يجده ثقيل حتى ولو مختوم فهو واضح أنه ناضج. أما بخصوص الإطارات المختومة بالشمع ولو بنسب قليلة، يجب على النحال مباشرة نزعها وفرزها ثم إرجاعها. يستحسن إرجاعها في نفس اليوم أو في اليوم الموالي لكي يضع فيها النحل العسل مرة ثانية. فعندما يحس النحل أن هناك ندرة في المخزون أي مخزون العسل، مباشرة يقوم بجلب كميات كبيرة من الرحيق والعسل ويخزنه. وفي حالة بعد النحال عن المنحل يضع إطارات فارغة ممطوطة بالعاسلة. فالنحل عندما تكون هناك رياح، خاصة الرياح الجنوبية الحارة، وكذلك ارتفاع في درجات الحرارة فوق 38 درجة، يقوم بالتهاب جزء كبير من العسل الموجود في العاسلة. وهذا طبعا يعني شيء عادي، لأن النحل يعني يستهلك طاقة كبيرة أثناء تبريد العسل أو تبريد الخلية، وكذلك يستهلك طاقة حتى في جلب المياه. وبالتالي فأكل العسل من طرف النحل هو سلوك عادي جدا. أي إنسان مثلا يحتاج إلى طاقة أو يبذل طاقة، جهد كبير أو طاقة، يقوم بالأكل لكي يعوض ما خسره. ننتقل إلى سؤال آخر: متى ينتهي موسم الفيض؟ موسم الفيض أو موسم تدفق الرحيق، يعني عندما تبدأ الأزهار بفرز الرحيق، فهذا معناه أنه أو هذا الاسم أو هذه الحالة يطلق عليها موسم الفيض عامة، ينتهي في الأسابيع الأولى من الشهر الثامن. لكن رغم هذا هناك مناطق تجني عسل الخريف نظرا لتنوع المرعى، يعني تنوع الأزهار في بداية الخريف. وهذه المناطق هي مناطق معتدلة الجو وأغلبها تقع قرب البحر أو هي مناطق ساحلية. سؤال ثالث: متى ينتهي التطريد الطبيعي ومتى يتوقف النحال عن تخريب البيوت الملكية؟ التطريد الطبيعي أو التفريخ أو خروج أفواج من النحل من خلايا قوية ينتهي في الأسبوع الأول من الشهر السابع تقريبا، أي شهر جويليا. وفي بعض الحالات يكون هناك يعني طرود يجدها النحال، هي ليست طرود وإنما نحل مهاجر، هي أغلبها مهاجرة من خلاياها لأسباب عديدة، منها الفروة، الدبور، الورواو، الجوع، أو حتى إهمال النحال. وممكن حتى أحيانا دودة الشمع تكون سبب في هروب هذا النحل. وبالتالي يعني بعد شهر 7 تسمى طرود مهاجرة وليست تطريد طبيعي إلا في حالات نادرة قليلة جدا. السؤال الرابع: كيف أتصرف عندما أجد صندوق التربية كله حبوب اللقاح والعاسلة حضناء وعسل أو عسل؟ في مثل هذه الحالات يجب على النحال نزع كل الإطارات، يعني إطارات حبوب اللقاح، ويترك 2 فقط
على الأطراف، هذا في صندوق التربية. وبعد ذلك يقوم بإنزال البيض واليرقات من العاسلة إلى صندوق التربية مع إضافة بعض إطارات شمع الأساس أو الممطوط. يعني إذا تطلب الأمر وأنزلت الحضانة المفتوحة والبيض ولم تكتمل الإطارات في الصندوق، تقوم بوضع إطارات شمع أساس بين الحضانة، أو الأحسن تقوم بوضع إطارات ممطوطة. أما في العاسلة فيقوم النحال بوضع شمع ممطوط أو جلب إطارات حضنة مغلقة من خلايا قوية ووضعها في العاسلة، ثم ينزل الملكة ويضع الحاجز الملكي كي لا تصعد الملكة من جديد. وللإنقاص من كمية حبوب اللقاح التي يخزنها النحل، يقوم النحال بوضع المصيدة أو مصائد حبوب اللقاح في أبواب الخلايا التي تقوم بجلب كميات كبيرة من حبوب اللقاح، وهذا يلاحظه النحال عند وقوفه أمام باب السروح أو باب الخلية. أما إطارات حبوب اللقاح التي نزعها النحال، يعني التي وجدناها في صندوق التربية، توزع على الخلايا الضعيفة والمتوسطة التي تحتاج حبوب اللقاح، وبهذا نقويها. أو يتم تغليف هذه الإطارات وتوضع في المجمد لوقت الحاجة، يعني تضع الإطارات هذه في المجمد، ومع بداية الخريف أو بداية الشتاء تقوم بتقوية الخلايا بهذه الإطارات، أي إطارات حبوب اللقاح. ننتقل الآن إلى السؤال الخامس، وهذا السؤال يتداول كثيرا بعد جني العسل إن شاء الله. هل أستطيع التقسيم بعد جني العسل؟ التقسيم في العامين الأخيرين من سنة 2020 و 2021 هو إضعاف للخلايا، فيجب على النحال بعد جني العسل الاعتناء بنحله، علاج النحل من الفروة، حتى ولو كان في الشهر الثامن يستطيع أن يعالج الفروة بالشرائط، وتقديم التغذية السكرية المركزة أو العجينة البروتينية. فعندما يدخل الشتاء تتناقص أعداد النحل بشكل سريع جدا، أو تنقص الحضنة بسبب عدم وضع الملكة للبيض في فترة الشتاء. أما في الخريف فهو خاصة بداية الخريف هو شهر الفروة أو فصل الفروة، تنتشر بشكل كبير نظرا لضعف النحل بعد جني العسل، وتنقص كمية يعني نقصان كمية العسل وحبوب اللقاح، وكذلك ضعف النحل تكون سبب في انتشار الفروة. في هذه الحالة يتدخل النحال، يقوم بتقوية النحل وعلاج الفروة لكي تستطيع هذه خلايا النحل أن تقاوم الخريف والشتاء. وحتى في فصل الخريف عندما تنقص كمية العسل تبدأ انتشار أو يبدأ النحال يلاحظ انتشار السرقة بين النحل، بين الخلايا القوية والضعيفة، في هذا يعني في بداية الخريف. في هذه الحالة يجب على النحال كذلك عمل توازن بين الخلايا القوية والضعيفة والمتوسطة، وذلك بتقوية الضعيفة قبل دخول الشتاء باستعمال إطارات الحضنة المغلقة. إلى اللقاء، أرجو أن يكون هذا الموضوع قد نال إعجابكم، وإن أعجبتكم القناة يرجى منكم الاشتراك، ربما تنفعك هذه القناة مستقبلا. إلى اللقاء.